اه حاجه شبه مشهد كده. طب ايه اكتر مشهد بتحبه ليها بما انك بيكفل ليها؟ مشهد كانت فيه كانت فيه منهاره الصراحه، كانت بتمثل فيه بانهيار، اكتشفت ان حواليها العيله بتاعتها والناس اللي حواليها هم حرفيا غير ما هي كانت متوقعه خالص، ففي مشهد ليها كانت منهاره فيه، المشهد ده انا حبيته جدا. طيب لو انت جالك فرصه تمثل هتحب تمثل معاها هي ولا فنان تاني؟ لا احب امثل، امثل معاها. في فنان شيكو وفي ناس كتير جدا. تمام، ايه اكتر ترند تيك توك بتحبه؟ هو في ترند دلوقتي شغال اسمه باشا البلد. الترند ده الصراحه بيضحكني جدا وبحب اتابعه وبحب اتفرج عليه. هو حاجه لطيفه يعني، هو عمال حاجه لطيفه جدا يعني، مش يعني انا احب اي ترند ما يكونش فيه حاجه خارجه او ما يكونش فيه حاجه سلبيه. طول ما مفيش حاجه سلبيه على المشاهد يبقى الحاجه دي تمام، لكن الحاجات التانية بقى اللي احنا بنشوفها دي مالناش دعوه بيها.